السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا بكم في قناتكم اسمهان أم ملك ma cuisine. نتمنى الفيديو ينال الاعجاب ديالكم وتستافدوا. اليوم فيديو مغاير، يعني نخرجوا عن النطاق ديال الطبخ وغادي ندخلوا في النطاق ديال التنظيف. غنشارك معكم المواد المفضلة عندي يعني في التنظيف ديال المنزل. اول produit او اول يعني منتج اللي غادي نشارك معكم وهو هذا المنتج هذا الرائع الصراحه، هو ديال la marque Cif. مزيان فيه. اول حاجة هو انه تيحيد les bactéries، تينظف 100%، يعني تيحيد كاع الجراثيم، خصوصا اللي عنده الاطفال في المنزل. ضروري ضروري ان هذا ما يخطاكمش، يعني تمسحوا به كاع الحاجة اللي هكا ديال الاطفال او لعب ديال الاطفال او les tables، المهم كل شيء اللي عندكم في المنزل كتستعملوه. الان غندوزو المنظف هذا، شي حاجة اللي top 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 وضروري انكم يكون عندكم في المنزل ديالكم. كيتباع في اكسيون، يعني الثمن ديالو مناسب ما غاليش بزاف. فيه مواد تقريبا 98% من المواد طبيعيه. كيحيد les taches، يعني anti-taches، تديري فوق les canapés او اي يعني حاجة عندك فيها les taches كديريه، كتسني عليه même pas واحد 2 minutes، كتمسحيه بشي شيفونه هكا كيتحيد. طبعا ما غاديش نقول لكم هذا ضروري، شي حاجة اللي ضروري انها تكون عندكم في المنزل ديالكم. انا راه قريب يسالي ليا باش ناخذ واحد اخر. كيتباع في اكسيون. الناس اللي كاينين في فرنسا او في دول اخرين كاينه عندكم اكسيون، راه هذا غتلقاوه موجود. شي حاجة اللي top، شي حاجة اللي واو، ضروري مهم. انا كنأكد بان هذا شي حاجة زوينه، تحيد les taches. وكذلك تنستعملوا الزاج، كنمسح به المرايات، نمسح به الزاج، كيحيد الطبايع. والان غنمروا المنتج اخر اللي كذلك خطير ورائع ومن اكسيون وبثمن مناسب ما تيتجاوزش 2 ديال الاورو. هذا خاص ب les micro-ondes، بالفرن، يعني les fours، تيحيد ليدام. انا كنستعملو ماشي غير ال micro-ondes و les fours، كاع الحاجة اللي تنشوف فيها ليدام كنرشو كنمسح. تديري مسحه وضروري ان شاء الله ان شاء الله ان شاء الله باذن الله غندير معكم يعني واحد منتجات هكا اللي غادي نستعمل فيها هاد يعني التنظيف اللي غنستعمل فيها هاد المنتجات هادو. هذا الصراحة واعر، top، رخيص وفي نفس الوقت يدير واحد الفعالية، لان اللي كاينين les marques كبار وغاليين وما كيديروش ديك الفعالية اللي تيدير هو. كترشي، كتخلي تقريبا 5 دقائق، 10 دقائق، تترجعي كتلقاي ليدام هبط، تلقاي يعني ما كديريش واحد المجهود تتمسحي. واعر واعر واعر. والان غادي نمر معكم لهذا المنظف، هذا غني عن التعريف، يعني كاع المنظفات ديال la marque Monsieur Propre، يعني شي حاجة اللي غنية عن التعريف. انا كيعجبني هذا بزاف، كنستعملو حيت هذا يعني متعدد الاستعمالات، يعني كتستعمليه في بزاف ديال الحوايج، انك تمسحي به بوطه، تمسحي به الدوش، تمسحي به les tables، المهم متعدد الاستعمالات وزويون وتيعجبني بزاف. يعني بعوض ما ناخذ كل حاجة كتليق الحاجه، كناخذ هذا يعني متعدد الاستعمالات وتنستعملو في المنزل ككل. المهم راه Monsieur Propre غني عن التعريف، وكاع les produits ديالو الصراحة راه زوينين وماركه اللي معروفه. انا ما كنديرش الاشهارات، يعني انا كنشارك معكم غير المنتجات اللي انا كنرتاح فيها واللي لقيت فيها فائدة وبغيت نبارطاجيها معكم. هنا غادي نمر معكم لهذا المنتج هذا ديال les toilettes او يعني في ديال الحمامات اعزكم الله. كيحيد 99.9% من les bactéries، يعني من الميكروبات. وراك عارفين يعني المراحيض وداك الشيء تيكون فيهم les microbes. هذا كتستعمليه، يعني كتلقايه في جميع يعني في les supermarchés الاكثريه، يعني في les surfaces الكبار كيكون فيهم. كديريه في الطواليت ديالك، يعني في داك الگلاس هكا ديال الطواليت، كتخليه même pas واحد 10 دقائق، تترجعي تتخوي الماء، كيهبط، ما تحتاجيش لا تحكي لا والو، كيهبط كاع داك الوسخ اللي كاين. الصراحة زويون. استعملت بزاف ديال les produits تا هما عندهم يعني فعالية زوينه، ولكن هذا زوين بالانواع ديالو. راه كاينين بالانواع، كاين هذا اللي فيه هذيك العلامة الزرقاء، كاين اللي فيه العلامة الخضراء، كاين بالانواع. وهذا كذلك هو خاص ب les toilettes، فيه جافيل كما كيموضح. يعني كنحاول نقرب لكم كاع les produits باش. لا كنتو مهتمين بشي حاجة تاخذوا ليه screen باش تاخذوا بحالو. هنا كيجيو فيه جوج بحال هادو، يعني جوج ديال هكا les poches هكا بحال هادو اللي كيتعلقوا في الطواليت، يعني كتديرهم في ديك يعني عزكم الله في بلاصة ديال المرحاض كتعلقيها، تتولي فين ما يعني استعملتوا المرحاض كتخوي الماء كيهبط يعني كيبقى لك ديما نقي نقي نقي، يعني كيحيد كاع داك الاوساخ، تيخلي الطواليت ديالك ديما كتبان بيضاء، تينيطوي مزيان. وبما انه فيه جافيل يعني كينقي كيخلي الحاجة بيضاء زوين ورخيص رخيص رخيص، يعني كيدير جوج ديال العلب تقريبا راه فيها جوج اللي كيديو لك واحد المدة طويلة، وكيديروا ما واصلينش اورو 50 يعني لهاد la boîte هادي، يعني شي حاجة اللي رخيصة على باقي المنتجات اللي تيستعملوا في هذا الاستعمال هذا. والان غادي نمروا للتعطير، وانا كنفضل وضروري انكم تجربوها وردوا عليا الخبار. هو هذا كيتباع كما هذاك المنتج ديال جافيل ديال دوك اللي تيتعلقوا في les toilettes، هذاك تناخذوه من الدي، يعني المكازا ديال الدي راه موجودة تقريبا في جميع الدول الاوروبية. وكذلك هذه تناخذها من الدي، ما غالياش، رخيص هو ومعطر رائع، كاين بالخزامه كاين بال vanille كاين يمكن الى عقلت بالورد. هذه ديال الخزامه شي حاجة اللي واعرة، كتحليها في هذاك بحال واحد يعني الطرف ديال القطن اللي داخل فيها هكا، كتحلي الغلاقه وكتخليها هكا مهويه، كتحطيها في les douches ديالك في les toilettes في اي بلاصة اللي بغيتيها انها تبقى معطره وعاطيه واحد الريحة، وكيدوم لك مده طويلة. انا كان راه استعملته هنا، راه شوفوا انتم قريب يكمل، راه تقريبا اكثر من شهر وهي عندي في الطواليت اعزكم الله، وكتعطي واحد الريحة اللي واعرة واعرة واعرة، يعني ما تحتاجش كل مرة ترشي بداك المعطر ولا تدخلي للطواليت، ديما كتلقيها فيها واحد الريحة زوينة. مرة يعني هكا كتخلطيها على هذا الشكل، تغلقيها وتخلطيها صافي وتهزيها هكا تتبقى عاطيه الريحة مده يعني طويلة. اللي كما قلت لكم هنا راه تقريبا اكثر من شهر وهي عندي وباقي فيها يعني ال produit لتحت. ويعني نتمنى ان يعني هاد les produits هادو الحاجة اللي عجبتكم واستفدتوا منها ويعني وجربتوها، خليوا لي les commentaires بانكم جربتوها وعجبتكم. ولهنا كنجيو للنهاية ديال الفيديو، هادو هما المنتجات، وان شاء الله غادي نشارك معكم منتجات اخرى اللي غادي تستافدوا منها، وكذلك يعني كتكون رخيصة في نفس الوقت وفي نفس الوقت عندها فعالية كبيرة. وهنا كنجيو للنهاية ديال الفيديو ديالنا، وكنتمنى يعجبكم الفيديو وتبارطاجوه مع الاحباب ديالكم والاصدقاء ديالكم باش تعم الفائدة، وما تنسونيش من les likes ديالكم والتعاليق المحفزه، ونتمنى ان شاء الله يعني تطلعوا هذا الفيديو باش نزيد نعطيكم اكثر واكثر. وشكرا لكم على المتابعة.